السلام عليكم. مرحبا بكم من جديد. اليوم إن شاء الله استكمالا للشرح ديال سلسلة مصابيح التفايغ. غادي نشوفو هاد لي لامب ا ديشارج لوديان ميتاليك اللي هما هادو كما تتشوفو على حساب القدرة الكهربائية ديالهم أي البيسونس ديالهم. كل وحدة كاين اللي عندها لادوي او 27 دو كيلو او 27 و كاين اللي 49 كبار من هادي، كاين كبار لأن هي تتبدا من لا بويسونس ديال 35 واط حتى ل 1000 واط. وبالنسبة كاين هادو ابغوش، هادو ابغوش جي 6، كاين جي 6.5، جي 8.5، جي 12، وكاين الار اكس 7 اس اللي هي هادي اللي كاينه فيها 70 واط وكاينه فيها 150 واط 250. ومن بين المميزات ديال هذا المصباح أنه جيد من حيث الألوان، له عمر طويل، كفاءة عالية تصل إلى أعلى من 90 لمنس في كل كيلووات، وهي ممتازة للإظهار ديال البريق مثل بريق المجوهرات والمعادن. عند انطفائها من بين العيوب ديالها أن عند انطفائها تحتاج لزمان تبريد نسبيا قبل إعادة التشغيل. السعر ديالها تيكون من طبيعة الحال هو أغلى من لي تيب فليغيسون اللي كنا شفنا في الحصة اللي فات. بالنسبة للاستخدام ديالها تستخدم في الإنارة ديال الشوارع والساحات العامة والفضاءات الكبرى كالمطارات والمعارض والمحلات الكبرى، وما تيمكنش ليها تشتغل من لا سورس ديريكت. تيخصها مجموعة ديال لاكسسوار اللي تتكون معاها باش يمكن ليها تشتغل، مثل الخانق والبادئ اللي هو لامورسور، وتدا واحد لو كوندونساتور تدا اون باراليل مع لا سورس باش يمكننا نحسنو معامل القدرة الكهربائية كما تنشوفو في هاد الشيما اللي هو هذا هو الخانق هو البالاست. تحتاجو في نفس الوقت لامورسور اللي هو هذا هو اللي مرسوم هنايا، تيتحكم فيها باش يمكن توصل لا طونسيون اللي تتعطى لا لامب ما بين 4 حتى ل 5 كيلو فولت. تتكون مكتوبة في لامورسور ولا في البالاست. بطبيعة الحال النوتة هو مشترك ما بين لا لامب وما بين لامورسور. لا فاز او طور تيدخل من بالاست وتيخرج منه تيتعطى لامورسور، واللامورسور فيه ان بلاك الكترونيك اللي تدير الكونترولور ديال ديك لا طونسيون ديال الكونترولور ديال لا طونسيون اللي غادي تعطى اللي هي تتكون ما بين 4 حتى ل 5 كيلو فولت. وتيخصنا النوتة يمكن لينا نستعملوه كابل عادي، ولكن ديال الهوت بريسيون اللي كاين تيخصو يكون تيتحمل هذيك لا طونسيون اللي هو تيكون على هذا الشكل هذا، اي ان ليزولمون ديالو تتحمل هذاك لا طونسيون اللي غيدوز فيه. لا لامب بطبيعة الحال على حساب الشكل ديالها على حساب تيخص يكون لا بويسونس ديالها في نفس البويسونس ديال لو ترونسفور ديال البالاست. والامورسور تيمكن ليه يخدم من 70 واط بحال هاد لامورسور اللي عندنا تيخدم من 35 واط حتى ل 250 واط، وكاين اللي تيخدم حتى ل 1000 واط. وبطبيعة الحال تيمكننا ما نخدموش هادشي كامل اللي شفنا هنا في هاد الشيما ونديرو البالاست الكترونيك اللي هو هذا اللي تنعطيو لاليمونطاسيون في ان بلاك الكترونيك تتقوم بالمهمة كاملة
فيها ان كونترولور والمسائل ديالها، وتتعطينا لاتونسيو ديريكت لا لامب. البلاصة الكترونيك من المميزات ديالو لا بروتيكسيون كونتر لي سيرشوف، فيبل كونسوماسيون الكتريك. بطبيعة الحال عندنا في لا بروتيكسيون عندي انتيريبتور ديفيرونسيال، داخله فيه لا بروتيكسيون كونتر لي شوك ديريكت اي انديريكت، هو تري سونسيبل. عندي هنا ديال 10 ميلي امبير، اللي كان عندي شي ديفو ديزولمون ولا يقطع في نفس الوقت. وعندي لو ديجونكتور كونتر لو كور سيركوي و لو سيرشارج. تتكون ان كوندونساتور اون باراليل مع لا سورس، الضوء ديالها اللي هي المكتف تستخدم لتحسين معامل القدرة الذي ينخفض إلى 0.5، واللي هو لا فاكتور دو بويسونس، بسبب وجود الملف الخانق. الوقت اللي تيكون عندنا الملف الخانق اللي هو البالاست، خصنا نستعملو واحد لو كوندونساتور كاباسيتي باش نحسنو من المعامل ديال القدرة، اي لو فاكتور دو بويسونس اللي هو تيكون نزل لينا 0.5، و تيخصنا نحسنوه حتى ل 0.95. لا كوموند ديالها بلانتيريبتور ديريكت لو سيركوي سامبل اليماج، تيمكن يأثر على الانتيريبتور مع المدة. كان أحسن أننا تنستعملو في لا كوموند تنستعملو الكونتاكتور، أما كونتاكتور سيغاي ولا سيغاي بحال هذا، ولا كونتاكتور العادي تيليميكانيك. بطبيعة الحال الكونتاكتور تنتحكمو به في الانتيريبتور، الانترفاس دو بويسونس ديال الكونتاكتور تيتحكم في لي بروجيكتور. هو تيمكن لينا نستعملو، لا عندنا غير بروجيكتور واحد يمكننا نستعملو لانتيريبتور، ماشي مشكل، يكون انتيريبتور من النوع الجيد. هنا لو ترانسفورماتور عندي فيه هنايا كما تنشوفو هنا 230 اللي هي هاد لا سورتي فيها 230، وهادي عندي فيها 240، وهادي 250. غناخدهم هما لونطري ديال لافاز. اذا انا عندي 230، اذا هذا هو لافاز. اذا كما قلنا غندخلو في لو بوين ديال 230 في نفس الوقت، لان واحد الكوندونساتور كما قلنا هي اون باراليل مع لا سورس. الكوندونساتور هاهي لا سورسي اللي غتخرج من البالاست غادي تجي لامورسور هنا للدي. اذا حنا استعملنا هاد لابارتي هادي، دخلنا بلا فاز ديالنا البالاست، من البالاست خرجنا مشينا لامورسور، غادي نستعملو النوتر. النوتر هو مشترك ما بين لا لامب و لامورسور. اذا غنخدمو هادي هي الاولى. اذا كما تشوفوا الكوندونساتور اذا غندخلو الكوندونساتور مشوكة مع النوتة. من المعلوم انها تيمشي
ديريكت لا سورس. إذا الكوندونساتور هي اون باراليل مع لا سورس، غا لا فاز ها هو، و النوتة بطبيعة الحال. نركبوه بلاصتو النوتة. إذا كما تنشوفو تيبقى عندنا لانتيغيبتور. إذا حنا استعملنا الشيما مشينا دخلنا بلا فاز الترونسفورم للبالاست، من البالاست دخلنا لامورسور، من لامورسور خدينا النوتة ديناه لا لامب، وفي نفس الوقت ديناه لا سورس. إذا بقى عندنا روتور اللي خارج من لو ترونسفور غنعطيوه لانتيغيبتور. قبل ما نكمل سميتو البلاص يمكننا نتأكدو منو بلا كونتينيتي. نديو لاباغي في لا كونتينيتي ونشوفو لا ريزيستونس ديالو و لامبيدونس. نديو لاباغي في لا كونتينيتي نشوفو هو عطانا اون فالور. إذا غنركبو لانتيغيبتور عندنا لا فاز. ها لانتيغيبتور ها هو في لا فاز. الانتيغيبتور اللي دانا دابا داناه هنا، دانا واحد الانتيغيبتور هو. إذا درنا واحد لانتيغيبتور ها هو اللي هو هذا. خلينا دابا نركبو إذا على بركة الله يمكن لنا نسيو. بسم الله. تحرك لنا من فيكسيشن. تاخد واحد الوقت باش يمكن ليها تعطي كامل الإضاءة ديالها. إذا هادي 70 واط. هاهي كما تتشوفوها غادا الإضاءة ديالها، وتتاخد تتعطي كامل الإضاءة ديالها.